يعني عايزه المكتبه ايه تبقى ايه، بص يعني في حدود كده 180 190 بالكتير. خلاص خلاص. ها، وتبقى طالعه لبره كده بتاع 50 سم. كمل بقى كده، كمل من هنا. ايه ده؟ ايه ده يا ولد ده؟ ايه النصيبه دي؟ ما لبستش ليه عشان احيي الدكتور؟ مش رايح. انا الدكتور السنين حاجزه عنده وانا لابسه اهو. مش رايح. يا ولد اسمع كلام، سنين كلها بايظه ومسويطه. مش رايح. يعني عمو، يعني الادب. معلش يا مدام، معلش. يعني الادب. هو يروح يا مدام. كتاب مش محترم. معلش هو يروح. لما اقول لك تروح طوالي. مش رايح. يا ولد ما تقولش كده. هتروح. احترم نفسك براحة يا فندم. وتسمع الكلام. يعني الادب. بتاخد ايه؟ خدت ايه؟ بتاخد ايه يا ولد؟ بتاخد ايه يا ولد؟ يا ولد مفاتيح، اخصى عليك. بتقفل على ماما، بتقفل. قفل علينا، قفل علينا. يا دي النسيبة.